هذا الثاني. عم شنو رجع طهم راسه؟ مجال طهم. هو غير ما على يوصل، على يوصل صواريخ هذا من شنو؟ خلينا نشوف الرسمه، خلينا نشوف الرسمه، تعال خلينا نشوف الرسمه. اوه. شنو هاي؟ شنو هاي؟ هذا عالج الجوكر مو علاوي؟ عالج الجوكر. اي شو هذا ايش راح يسوي؟ هذا يا هو. شلون نعرفه هني؟ يا هو هذا. صاحبهم؟ اكيد صاحبهم مو؟ ما ادري. ما عم يطقونه؟ لو صاحبهم تدري كان لابس جوكر صح ولا مو صح؟ مقتدى لا تسمع عليه. يا فتح ايده. ها فتح ايده. علاوي ايش نسوي المفروض؟ ها؟ قوم خلينا نباوع نشوف شو يسوون. تسكت. علاوي ايش فيه علاوي؟ يا عالجه. هشام مكسور ايده مش فيه؟ مخلوعه مخلوعه. زين هذا منين اجى؟ ما ادري علم الدكتور. يلا يا الرويدي. زين. يينا اثنين مكسورات. يا وي. ايه سوى بس وحده ايش فيه؟ ما هي الثانيه ما بيها شيء. ها تروح بيته هم يعرف. علاوي. ايه غير مساعد. قام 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 قام. زين هذا منين؟ يا هو هذا منين اجى؟ شنو؟ صار وياهم؟ رجع طبيعي. طلع يعرف. رجع طبيعي. صار وياهم عود؟ بوسيز هذا علاوي. صار وياه. هاي تدري شنو معناها؟ هاي طاعة شوف، يعني طيعة بعد. فهمت ولا؟ يعني هذا مو وياهم. ايه صار وياهم. شنو مو وياهم؟ كان مو وياهم صار وياهم. ايه لان طاعة هسه بس ما طاعة. لان عالجها الجوكر صار وياه. نعم نعم. تخيلك يا رب تلاحقنا يا علاوي تتعوفني وتروح. تتعوفني. يا ولد صاحبنا هذا ما ادري عليهم. علاوي علاوي يا باي يا باي يا باي. اخ علاوي عوفونا عليكم الله. مشي عليكم الله. مشي عليكم الله. التوبة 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 بعد ما اسويها. التوبة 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 خالي بعد ما اسويها واحدة. علاوي قوم. يا ولد علاوي شلون؟ علاوي قوم علاوي. علاوي قوم. قوم. والله شلون؟ يا ابو هذا ايش ما ادريني كانوا اثنين صاروا ثلاثة شو خلص؟ علاوي شنو هالقوة اللي عنده؟ ابويا ماكو هيك قوة كارثة. دير بالكم دير بالكم جاكم. ابويا هذا ما اقدر يعني. علاوي فهمنا شنو الفيلم علاوي؟ لا شلون هذا شلون يمشي هذا؟ كان هذا شنو؟ كان شنو ما شوف شلون قوي. علاوي طب له داشك طب له. علاوي طبوه. علاوي دوشكو. ايها الجوكر من هذا؟ علاوي بس عارك هسه هذا. من هذا؟ قوي طب علينا. هذا قوي. واحد واحد. تعوف العالم كلها. وياي وياي وياي. هسه تعوفني بحالي. اي دوشكا اي. علاوي يا ولد. دباك. قوم علاوي قوم. ما تقول لي شنو هي؟ حرب البسوس هي؟ شنو السالفة؟ علاوي هذا منين هذا؟ هذا منين؟ منين ايش درى انا آل جو صار وياهم. انا ليه؟ جوكر اختلفتوا علينا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ عليه. هذا منين الله جاب لنا؟ ما ادري شنو هذا. شو نسوي؟ شخص غريب عجيب. لا هي فنون قتالية، لا هي كونغ فو، لا هذا الجوكر الله يستر منه، كل شيء طلع لنا. علاوي شو سوى هذا؟ الله يستر طلع لنا منه هذا شكل. الجوكر. تقعد محسن لا يحطك برقبته. انتظام. علاوي. اليوم محسن اعذرني ما بيدي شيء. اعذرني ما اقدر اسوي شيء. علاوي. علاوي. دوشكا. حكم علاوي عندهم. علاوي عندهم يا اخي تطلع واحدة. كم عبدو. يبا علاوي قوم علاوي. علاوي شنو هذول؟ علاوي ذول طايحة حظنا صفح. شقوا الغمصه. وين هي؟ اندرعت. علاوي اول قوم. اوه علاوي. يا علاوي ما تشوفني كلامي. اوه رجال قوم بس يباوع. اوه واحد اثنين ثلاثة. ثلاثة. يا علاوي. شو واحد طايح. شيل عبود اشرد. حلاوي. علاوي علاوي. ولك احنا من مافيا ما حد يقدر انه. الله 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 الله. عبود. قوم. قوم محسن. بيتر وين؟ هذا نايم. علاوي بيتر ليش نايم؟ يلا محسن، محسن انغمى عليه دوم. محسن انغمى عليه. طيحوا حالنا صفر. قتلونا اكله غسل ولبس. يا بعد شو نسوي؟ علاوي شنو نباوع؟ علاوي نباوع. علاوي نظل باوع ليش؟ علاوي. ها علاوي الحقني. لا الحقك، انا روحي ما لاحقها. علاوي راح اموت. يا ولد عليه. حلوة، قوم قوم يلا. ولا يا ولد شططك بيه يا عبدول. جاكر. انسحبوا انسحب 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 انسحاب. ولا يتاثرون على ابليسك. ما يتاثر لو تدق عليه للصبح. اثنين دفن يشوف قلبه ماكو. لو تدق عليه للصبح ما يتاثر. ولك يا طقك هذا جوكر يطق فينا انت تقول يا عامي. علاوي شلون يمشي؟ علاوي هذا منين؟ يا اخي شلون يمشي هسه هذا؟ منين اياها؟ هاي طابوقيه من لا يفشخ له. كان غار هذا، كان غار. عضاك شنو؟ يا اخي ايده مش بيد قوية. عودين ما لا يطقك دي بالك. يا اخي ما ادري شنو السالفة. علاوي دبك. علاوي علاوي علاوي. لا لا تقرب له. يلا دوشكي. يلا يا ولد يلا. كيف عبدول؟ تعال قوم قوم علاوي. قوم. خذوه علاوي. هذا راح انشق. علاوي. علاوي قوم. عم كذا علاوي. دبك. ولد دبك. كفو غادي. يا ولد رجع يا قامت ما تشيل، رجع يا قامت ما تشيل. ايش القداوي؟ هش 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 جوكر. جوكر شو الخطة؟ شلون علاوي؟ شو سوى ها؟ شلون يمك؟ طبله طبله. شلون يمك؟ فقار تقول لي بيه؟ بس خبيث. شو نسوي احنا؟ طب عليه يا ولد دوشكا. عادي. ما ضربه. دوشكا طبله طبله. دوشكا. قوم محسن. علاوي. علاوي بك شيء؟ ما تروح علاوي. علاوي. حق عمر كنا فوقي. بيتر. وانا جاي. وياك قطك علاوي. كفو كفو دوشكا، كفو دوشكا، كفو جوك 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 دوشكا. علاوي. علاوي طاح. علاوي. جيبه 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 هذا. ايه قتلوه. كفو كفو. مبارك. انسحبوا. علاوي. علاوي طاح. ضغطه هبط. ضغطه هبط؟ ايه هسه يصعد. علاوي علاوي علاوي. حظ ما غشلوه. والله والله ما بي شيء تعبني. حظ ما غشلوه. اخوي. عينه صفرة. حظ ما غشلوه. عينه سوى بيها. بي شيء. والله ما بي. يلا يلا يلا. ما بي شيء لسه شنو؟ دقيقة ايش بيك؟ دايخ؟ لا صح. يلا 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 ويا طول خليت نفس اخترقتوه؟ صحيح. ايش بيك؟ قوموا وياي قوموا وياي. اوقف خلي تراه ولا قوم وياك. علاوي يا عفو خليه يرتاح شوي ولد. خلي يستراح قبل تقومه. علاوي يا اخوي يلا هذا راح للنقره مالته نفسها. هذا راح يشرد من عندنا سوى بينا هيك. انت اسكت. والله اسنكت. ما بيك هض. يا قمنا. قوم قوم. علاوي تحكي صدق؟ طبيت تراب عيني. نفخه نفخه نفخه. احنا حتى بذاناتنا طب تراب. نفخه نفخه. علاوي خاف شو تريد من زربان؟ بس ركز وياي ركز وياي باوع لي بس افتهمني. احنا ويانا كنا نتعارك بس باوع لي. باوع لي باوع لي ويانا كنا نتعارك. وي الجوكريه. وبعد وياهم واحد مو؟ المعصب ما ادري شو اسمه. ها؟ هذا راح شرد راح. قوم ناخذ ثاننا قوم. ناخذ ثاننا ايش تسوي بينا؟ يلا. عفو عليك علاوي عفو عليك. تنكد. خاف تنكد انت راح يروح. فلوسي هاي. اوقف اوقف. ما تستاهل. ناخذها. اضمها انا؟ اضمها؟ يلا. يا ولد. يا اخي كسرونا تكسر ماكو هيك. يابا كل احنا مو بس انت كل احنا. وين راح هسه هذا؟ علاوي اختفى ما ادري وين راح. خاف يومهم بعده. علاوي يمكن رجع من هذا الروف ما اعرف شنو. خلينا نشوفهم موقع. هم بس هم شوف. شو بس اثنين علاوي. هذول ياهم. علاوي تعالوا نشوفه وين راح. خاف هذا الجوكر مسوي له كمين. شوف من هيك. ليش واقفين هيك هسه هم؟ شو من الساعة شبعانة دق هسه واقفين. دير بالكم لا يجوا يغدرنا. دباك ترى. لا يجوا يغدرنا. أين هو صاحبكم الذي كان معكم؟ أين هو صاحبكم؟ لقد انتهت مهمته. جاي يسوي؟ والله اذان هذا بس يخطط. وين راح؟ انت ما شفتوه وين راح؟ علاوي عرفت هسه هاي شنو هي؟ سهم سهم رسم. عرفت هسه هاي السهم شنو هو؟ جاي اشر لنا علاوي. يعني يقول لك صاحبنا هيك راح. لا بس معقول هو يدلينا عليه؟ يا مو سهم هذا طنه. زين شوفوا يا ولد. خاف راح بالحفره اللي خذاها اللي جابها من ايه جاي اشر عليها. لا هو يمكن مو صاحبهم، صاحبهم كان مقنع. عوفوهم عوفوهم. علاوي لازم نكتفه. علاوي لازم ندور عليه بالحفره. بالحفر. تعالوا. معاهم علاوي. هاي كان بيها علاوي. هاي الكاسات شوفها ما بيها. ما هو فارغ. خاف من هنا. خاف قدام. لا خاف يكذبون علينا خدعه. درى خدعه. شاي يدلينا بيه وانا اكو واحد يدلينا بيه. ممكن مو خدعه. هذه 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 وش رايك؟ علاوي علاوي هذا ظني مو بشر. مو بشر. تدرون هذا منو؟ هذا مو الجوكر، بس الجوكر اجى وشافاه وعالجه على مود يساعده. على مود يساعده. هنا الفكرة. انا شو كان طمه؟ وصار وياه. يا ولد عوفه لا تقعد لا تقعد، جيبوا طابوق، لموا لنا طابوق هناك يومه. وحده علاوي بدي افلش راسه انا. بس لموا طابوق. بدي افلش راسه. عوفه لمن يمك لمن يمك. بدي افلش راسه. لمن يمك لموا طابوق لموا. لعب بينا لعبه بدي افلش راسه. عوف هاي وجيب غيرها. عوف هاي وجيب غيرها. انطقه بيه؟ لا وقف دبها. اشمها؟ لا عوفها عوفها. خلنا نشمر. عوفها يا اخوي. ابدا افلش راسه بيها. عوفها بعد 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 بعد. مالتك؟ اي خذ هاي الثانية. دبها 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 دبها. حلو. همين. جيبها بعد جيبها بعد. هذني انا جبت اثنين. اوك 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 هاي. اطرحها اطرحها. بس يقوم انحمسه بوحده. بعد. لم لم لم. بس قل شو اسوي؟ شوفوا يا ولد راح احسب للثلاثه. تشيلونهن كلهن وتشمرونهن عليه. هاي انت موت. يلا ناخذ حقنا مو علاوي. 1 2 3. مات مات مات. خلنا نطقه بعد. كافي صار بيه وكافي. شو صار بيه؟ مات. يا ولد تعالوا عفوا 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 ما الجوكر يعالجك. عفوا ميت عفوا. خل تفيدك جاينا يبرز عضلته علينا قتلنا. يا ولد علاوي طلعنا حوبتنا بيه. شوفوا هذا مو اي جوكر، هذا اجى شنو؟ اجى الجوكر لقاه نايم وعالجه وصار ويا الجوكر، صح ولا لا؟ صحيح. صار ويا الجوكر. من صار ويا الجوكر كتلنا، بس والله قونا على اليومه. شنو شلون نطقنا بالقاع؟ ولك لعب بينا لعبا على اليومه، كلينا تراب بابا. همزين كتلناه وخلصنا مني. علاوي وكلنا التراب، التراب كله وكلنا اياه. تراب يومه. كفيلكم الله انا ما متعشي، تعشيت تراب، حتى شبعت، حسيت روحي شبعت. عم موتنا شنو؟ هذا منين طلع؟ الجوكر دا يطلع لنا بعد واحد. مشينا مشينا. خلينا ننسحب نشوف شو نسوي له بعدين. شو نسوي بعدين؟ ما تقول لي شو نسوي؟ شو نسوي؟ لازم احنا نكتلهم. ايه. اذا ما كتلناهم راح شنو يسيطرون علينا. إيه. لو مسدسك جايبه؟ ما جايبه. يعني لازم نجيب سلاح. إيه عنده خطة. شنو هي؟ مشونا للبيت اسولفها لكم. يلا مشينا. يلا مشينا.